سلام سلام، j'espère que vous allez bien. اليوم جبت لكم اول recette لينا في هذا العام الجديد، نقول لكم كل عام وانتم بخير. جبت لكم recette تاع بسطيله بالدجاج واللوز. كاين بزاف تاع المتتبعات اللي طلبوا مني هاد la recette. اليوم ان شاء الله نبارطاجيها معكم، ان شاء الله تعجبكم. N'hésitez pas de liker، de partager، de commenter. كما راكم تشوفوا لهنايا درتها des parts individuelles، درتها لكم بطريقة سهلة وبسيطه. كما كتشوفوا معمره غاية، elle est bien croustillante، خدمتها ب la pâte filo، donc vraiment elle est très facile à préparer. نبداو la recette نتاعنا. الحاجة الاولى، تجيبوا الدجاج نتاعكم، vous allez le bien laver، تغسلوه bien بالليم والملح في الماء، sinon avec du vinaigre blanc. تخلطوا، تنشفوا غاية من الماء هذاك نتاعه. من بعد ديروه يعني في الطنجره تاعكم اللي باغيين تطيبوا فيها. ديروا، انا je vous conseille تخدموا ب les pilons و les cuisses de poulet parce que الدجاج ماشي ناشف. انا هنا درت les pilons ودرت شوية تاع الصدر. ما تكثروش الصدر parce que الصدر يجي ناشف، faites très attention à ça. Les épices، ديروا مغرف كبيرة تاع كركم، مغرف كبيرة سكينجبير، مغرف صغيرة تاع فلفل كحل، مغرف صغيرة تاع قزبر بودره، ومغرف صغيرة نتاع قرفه. هنايا الزيت البنات، كنت قلت لكم انا نخدم بالزيت اللي قليت فيه اللوز. اللوز déjà غسلته وقليته la veille وجدته، خليته de côté. هذاك الزيت اللي قليت فيه اللوز je le récupère وهو اللي نطيب فيه الدجاج نتاعي، يعطيكم بنه شابه بزاف. Donc تخلطوا هذاك ال poulet نتاعكم في les épices بال bien هكا باش يتشرب شوية هذوك التوابل. من بعد نزيدوا البصله. هنايا البصله درت زوج حبات كبار نتاع بصله، قطعتهم en petits dés وتزيدوهم في ال mélange نتاعكم. تزيدوا تانيك عود قرفه، ضروري، c'est obligatoire، لازم القرفه في البسطيله نتاعكم. هنايا نزيدوا الزعفران، عندكم زعفران الشعرة ديروه في الماء، خليوه يطلق ومن بعد ديروه مع الدجاج نتاعكم. نزيدوا ربطه نتاع قزبر، هي تاني obligatoire. من بعد ديروا ليه النار، تخليوه يطيب vraiment في خاطره، نار هاديه. كي يطيب تقلعوا الدجاج تاعكم، ديروه de côté، تخليوه يبرد. من بعد تقلعوا منه كاع هذاك العظم وتفتوه باش تخدموا به البسطيله نتاعكم. هنايا نجيو la sauce نتاعنا. La sauce تاع البسطيله معروف عنها انها حلوه، du coup غادي نزيدو فيها soit العسل soit السكر، كل واحد و les moyens تاوعه ولا واش يكون عنده متوفر ثاني في الكوزينة نتاعه. انا هنا درت 3 مغارف كبار نتاع سكر بودره وزدت كمشه كبيرة نتاع معدنوس وتخلطوهم. تخليو هذيك la sauce نتاعكم تعقد غاية، تنشف كاع من الماء، parce que نعرفوا بلي البصله تطلق بزاف تاع الماء كي طيب، donc il faut vraiment تكون يعني نشفت من الماء تاعها. تخلطوها، كي تنشف غاية vous allez voir بلي هذيك العقدة نتاعكم، هذيك la sauce كيما حنا نقولوا تقالت. À ce moment-là غادي تجيبوا البيض. انا هنا درت 3 حبات بيض، ضربتهم غاية avec un fouet، ضربوهم غاية غاية، ومن بعد عاد زيدوهم في الخليط نتاعكم. هنايا النار ما لازمش تكون مجهده باش البيض تاعكم ما يطيبش بالخف. Il faut ما نحسوش les morceaux تاع البيض في هاد la sauce نتاعنا. Du coup تزيدوها كيما شفتوا هنايا وتخلطوا en même temps، تخلطوا تخلطوا. من بعد نقصوا لها شوية النار وتخليوها vraiment تعقد وتنشف من الماء تاعها تماما. ديروها dans un passoire، وهذاك ال passoire ça va permettre كاع الا كان باقي فيها شوية تاع ماء غادي كيما حنا نقولوا تلقاوه في القاع. Du coup هنايا نوجدوا اللوز نتاعنا، نزيدو فيه شوية sucre glace. درت جوج مغارف كبار sucre glace ورحيته وخليته de côté. La taille تاع اللوز نتاعكم مرحي كيما البقلاوه، نفس الشيء. جيبوا هنايا la pâte filo نتاعكم وتبدو توجدوا البسطيله نتاعكم. كيما قلت لكم انا درتها des parts individuelles، c'est moins bourratif et c'est hyper bon، وتجيكم vraiment j'ai l'impression تجي سوا سوا، يعني تاكلوا حبه زوج، يعني تجي معمره، تجي بنينه، ما تجيش bourratif. Du coup هنايا la pâte filo قصيتها des bandes. Les bandes درت 6 سنتيمتر في 40 سنتيمتر على حسب la longueur تاع la pâte filo اللي كانت عندي اللي شريتها. Donc تجيبوا لازم الزبدة دايبه، ديروا entre toutes les bandes. درت انا ربعه تاع les bandes pâte filo، entre toutes les bandes تطليو le beurre ضروري. ومن بعد ديروا الحشوه تاعكم، ديروا الدجاج، ديروا فيها داك ال mélange تاع البيض، ومن بعد ديروا اللوز وتولوا vous allez commencer à façonner هذوك les triangles تاعكم تاع البسطيله كيما راكم تشوفوا هنايا في la vidéo. La vidéo درتها vraiment ثقيلة هكا باش تشوفوا كيفاش طويت هذاك le triangle تاعي نتاع البسطيله. ومن بعد كي تلموها غاية عاود تدهنوها من الفوق بالدهان نتاعها وديروها فوق la plaque de cuisson اللي غادي تحطوها في الفرن تاعكم. كما راكم تشوفون هنايا تطليوها vraiment parce que la pâte filo تبغي الزبدة. بصح كي طيب البنات وتذوقوها، صراحة الا خدمتو بزبده de bonne qualité ومليحه ما تحسوش كاع le goût تاع هذيك الزبده، vraiment vraiment. وهنايا وريتكم طريقه ثانية تاني pour la deuxième fois، هكا باش البنات اللي ما يعرفوش ولا c'est la première fois تشوفوها en plusieurs fois. ومن بعد ديروها في ال four تاعكم، تشعلوا chaleur tournante من الفوق ومن تحت 180 degrés، غير تحمر تخرجوها، ديروا فوقها شوية عسل وديروا فوقها شوية تاع لوز، ونقول لكم بالصحة والراحه. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette. N'hésitez pas de liker, de partager, de commenter، ونقول لكم à très bientôt avec une nouvelle recette.